هيلو براذرز، هيا ندخل في الموضوع، هيا ليتس جو. بالطبع أنت تعرف هذا المشهد. وهذا المشهد. وبالطبع أنت تعرف هذا المشهد. كلنا نعرف هذه المشاهد ومصدرها هي الأفلام الهندية، وطبعا معظم هذه المشاهد شاهدناها عند اليوتيوبرز الذين يتنمرون عن الأفلام الهندية. والآن أيها المشاهد، أنت الآن تلعن وتقول في نفسك هذه أفلام جدا زبالة ومسكت القوانين الفيزيائية وإلى القمامة. المهم دائما ما نلاحظ أنه كل ما ندخل يوتيوب تقابلني فيديوهات الأفلام الهندية السيئة، انظر فيلم هندي غبي، يا مشاهد بايخة. ثم طرحت سؤال بيني وبين نفسي، هل كل الأفلام الهندية سيئة؟ أو لنعدل قليلا هذا السؤال، هل الأفلام الهندية حقا سيئة؟ وبعد بحث لمدة 10 دقائق تعرف الإجابة الكاملة. أوكي، لنبدأ بالشرح. السينما الهندية هي عالم كبير جدا مليء بالأفلام الجيدة والأفلام السيئة كأي سينما أخرى، مثل أفلام هوليوود هناك أفلام جيدة وسيئة. ولكن في الهند هناك أنواع من السينمات. على سبيل المثال هناك بوليوود، أكثر اسم مشهور في العالم، وتتميز بوليوود بالأفلام التي تحتوي على قصة والحركات الأكشن المنطقية والغير مبالغ فيها كثيرا. والآن ربما تسأل هذا السؤال، سيريسلي الأفلام الهندية غير مبالغ فيها؟ الآن سوف أجيب عن هذا السؤال. كما قلنا ليس هناك سينما واحدة في الهند، هناك أنواع. ومصدر هذه الأفلام التي دائما نراها مثلا التي يستخدمها اليوتيوبرز للتنمر عليها هي أفلام اسمها أفلام جنوب الهند، أو المعروفة باسم أفلام التامل. هناك سوف تجد نوع جديد من صناعة الأفلام مختلف جدا عن صناعة أفلام بوليوود، ممثلين مختلفين عن ممثلي هوليوود. مثلا في بوليوود سوف ترى شاروخان، سلمان خان وإلى آخره. ولكن عندما تذهب إلى أفلام جنوب الهند سوف ترى هناك ممثلين آخرين ويقدسونهم، مثل الممثل راجنيكانت الذي يعتبر أسطورة في هذه السينما. تتميز هذه الأفلام بالغير منطقية، كل شيء مبالغ فيه، سينما غير منطقية أبدا، حركات إفعوانية بهلوانية لشخص غير منطقي، شخص يقوم بقتل 3000 بأصبع واحد. الآن استطعنا إجابة على نصف السؤال، واستطعنا معرفة مصدر هذه الأفلام وهي أفلام التامل. ولكن السؤال الجوهري، لماذا يفعلون هذا؟ لماذا أفلامهم بهذه البياخة وغير منطقية؟ ومعظم أفلامها لا تحتوي على قصة، فقط قصص انتقام متكررة مع مونتاج يعمي العينين. في هذه التساؤلات لقد قمنا بإهمال جانب، هذا الجانب يعتبر من أهم الجوانب التي تستطيع التكلم عن شعب تلك الدولة، وهي الثقافة. الثقافة الهندية ثقافة متنوعة، وعندما أقول متنوعة مختلف الديانات، مختلفة اللغات والكثير من الاختلافات. وما أصلا شعب عملاق، أكثر من مليار شخص يسكنون الهند. وكلنا نعرف أن الهنديين لا يعيشون حياة الرفاهية، معظمهم يعيشون حياة فقيرة. هنا يأتي دور أفلام التامل والتي تقوم بعزلك عن الواقع وتعطيك بعض الإثارة والأكشن الغير منطقي مع قصة غير منطقية. على الأقل عندما سوف تكمل هذا الفيلم، أكشلي الأفلام الهندية طويلة أكثر من 3 ساعات، عندما ينتهي الفيلم على الأقل سوف تخرج بابتسامة، سوف تقول حتى لو كان هذا الفيلم سيء لكنه في بعض الأحيان أعطاني أكشن غريب ثم أضحكني. وعندما كثرت هذه الأفلام أصبحت تقريبا ثقافة هندية، أنهم يحبون هذه الأفلام أكثر من أنهم يريدون مشاهدة فيلم فقط،
بل أصبحت صناعة هذه الأفلام داخلة في الثقافة الهندية. يحبون هذا ستايل من هذه الأفلام، الستايل المبالغ فيه. وهذا لا يعني أن كل أفلام التامل أفلام سيئة. على سبيل المثال هذه أفلام تستطيع مشاهدتها، أفلام يعني تعتبر جيدة. الآن وصلنا إلى الخاتمة. الأفلام الهندية كأي سينما تحتوي على نوع أو ستايل مختلف عن السينمات الأخرى، وبالعكس هذا شيء جيد جدا. لا تريد أن تشاهد سينما يعني متكررة عن سينمات أخرى. تخيل أنك تشاهد السينما الكورية ثم تذهب تشاهد السينما الإسبانية، تجدها نفسها، لا تجد قصص جديدة بل مجرد أفلام متكررة، سوف تشعر بالملل. في الأفلام الهندية لديها يعني نوع من التجديد والاختيارات. تريد أن تشاهد فيلم غريب أو غير منطقي ولكن تريد فقط أن تشاهد شيء يضحكك، شاهد الأفلام جنوب الهند، أفلام ابن الشعب الذي يكون مضطهد ويقوم بالقضاء على كل الناس، وهذا ما يعطيك دفعة حماسية. أو تريد قصة متنوعة، شاهد أفلام بوليوود مليئة بالأفلام الجميلة. والحقيقة أنا لا أمزح، الأفلام الهندية جدا جميلة، والذي يقول لك الأفلام هي أفلام سيئة فهو يكذب، لا يعرف الأفلام الهندية وفي حياته لم يشاهد فيلم هندي حقيقي. هناك الكثير من الأفلام الهندية التي نزلت في آخر السنوات كانت أفلام يعني جدا جميلة. مثلا أنا من أفضل الأفلام التي أحبها كثيرا هو فيلم للممثل شاروخان اسمه My Name is Khan. هذا فيلم يعني بيرفكتو، أنصحك أيها المشاهد بالمشاهدة، شاهده. والكثير من الأفلام. ولكي نقوم بختام هذا الفيديو يعني بجملة حكيمة جدا قالها شخص حكيم: من قال لك الأفلام الهندية سيئة فهو لا يعرف الأفلام الهندية.